السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خلي بالك من ولادك. في فيروس جديد منتشر، بيبقى سلالة جديدة من كورونا اتحدت مع الأنفلونزا الموسمية وبتسبب أعراض كتيرة هكلمكوا عنها. بتسبب كحة وسيلان في الأنف وسعال وصداع وحمى وارتفاع في درجات الحرارة. المفروض ان احنا ناخد بالنا ونعمل كل طرق الوقاية ونحتفظ بالكمامات ونغسل ايدينا كويس جدا بالمية والصابون، والكحول لا غنى عنه، ونمنع لمس الوش واحنا بره خالص، الانف والفم والاذن، ونستخدم الفيتامينات، وياريت ناخد مصل الانفلونزا اللي متوافر حاليا بتاع الانفلونزا الموسمية علشان نقي نفسنا واولادنا.